بدلت ال domaine لواحد الدرجة ما كتصورش. دابا كنعيش ال domaine الحالي الجديد ديالي وخدمتي ضيعتها بسبب واحدة اخرى. هذه هي الشمته كلها، وانا لحد الان ديما كنتفكرها وكندم علاش خرجت. ما انا ديك الساعة داك الوقت نخليها ونبقى معاها، هي كتسرق تدبر راسها هي بينها وبين، ولكن انا ضميري والله بيني وبين الله سبحانه وتعالى ما قديتش نشوف الناس كيسرقوا لهم فلوسهم وانا نخليهم هكاك. ودابا راه المهم الحياة ديالي كلها مبدله، كنت في واحد خدمة وصدقت في واحد الخدمة اخرى، ولكن الحمد لله والشكر. كنت خدامه واحد الخدمة زوينة مده 10 سنين، ودخلت معايا واحد السيدة كانت خدامه مع داكشي، كانت كتسرق فلوس الناس. كان الشركة كانت une société de groupe متكونه مع 10 الشركات، وكل الشركة بدات تصفي الشركات عاد كتعطي الناس espèces. هذيك السيدة مثلا عندك مثلا جاتك في ال salaire ديالك 2000، هي كتعطيك 1400، هذيك 1400 ديك مثلا 600 هذاك ولا 700 ولا حتى 1000 presque 1000 كتاخذها هي في جيبها. انا normalement انا كنت مقابله ال pointage، الناس ديال الشركة كيعرفوني مده 10 سنين وانا في الشركة. هي هذيك السيدة اللي كاينه معايا واحد اخرى، واحد البنت اخرى كدير la paie مع السيدة الاخرى، انا كندير pointage وما كيديروا la paie بجوج. فيما كنقول لها سيري فلانه هضري مع المديرة ديالنا قولي لها كاين وكاين الناس راه كيتشكاو، كتقول لك لا ما نقدش، لا ما نقدش، كتخاف منها لواحد الدرجة ما كتصورش. وهاد السيدة خدمت معنا عام واحد في ال ressources humaines، انا 10 ans وانا خدامه. الناس ملي كي les ouvriers كيطلعوا عندي انا كيقول لي فلانه علاش هاد la paie ديالنا ناقصه، كنقول لهم واخا كاين décalage ديال pointage، انا غنرى ال calcul الخاسر ليا هادي بقيت كنقول ساعة كنقول واخا صافي. عاد كنجي للخدمة بحال جاية على عينيا صافي. وصلت لواحد الحد قبلت ال congé ديالي، انا كنت مده من 2004 وانا خدامه معاهم حتى 2013 وانا غير temporaire avec contrat. Chaque fois كيديروا ليا contrat المديرة الكبيرة ملي كتكون شي حاجة ماشي هي هذيك شنو كدير واحد le temps. كنت مرضت وباش قالت لك ما تمرضيش وداكشي مرضت، دارت لي contrat ديال 10 jours. Contrat عمرني في القانون، انا راه عندي la licence droit، ولكن باش ال contrat فيها 10 jours عمرني ما عرفتها. المهم هي هذيك بقاو هما وصلوا لها هذيك السيدة اللي كانت كتسرق الناس فلوس، وصلت لهاد المديرة شي حوايج عليا ما عرفتش اشنو بالضبط. هي هذيك ملي وصلت دوك الحوايج عاد المديرة شاده معايا الضد. انا درت congé ديالي ديما من 2004 حتى 2013 وانا كناخذ ديما 7 jours 10 jours، هذاك الشيء كنفرق داك ال congé ديالي على l'année كلها. Après ملي درت صافي وصلت للحد ديالها وانا نسيني congé 21 jours، هي دير لي sans salaire. قلت لها ماشي مشكل sans salaire ماشي مشكل. انا في داك le temps كنت كنقلب على خدمة اخرى، مشيت خدمت في واحد الخدمة اخرى، خرجت ملي رجعوا الناس من ال congé انا ما رجعتش. كتسول هي كتسول المدير تاع الشركة هذا المسؤول، كيسول كيقول هاد السيدة فلانه علاش خرجت، علاش خرجت. انا لحد الان ما قلت لهمش انا علاش خرجت، بان السيدة راه كتسرق الناس فلوسهم. وصدقت مضيعة 10 سنين من خدمتي، دخلت 27 ans خرجت 37 ans. ملي خرجت ال domaine تاع باش غنمشي نخدم بلاصة اخرى كيقول لك لا حنا بغينا ناس يكون عندهم 20 22 عام، ما بغيناش ناس عندهم 37 عام 38 عام. C'est-à-dire انا صافي داك خليت داك ال domaine تحولت ل domaine اخر اللي بحال دمر لي حياتي. شنو نقول لك، الا تلاقيتي هاد المرة تسمحي ليها؟ ما انا اصلا مسامحاها، انا الحمد لله مسامحاها، واخا دازت ليا ديك السنين كلها من عمري، ولكن الحمد لله مسامحاها. هي الله خاصها تشوف هي بينها وبين الله سبحانه وتعالى واش غيسامحها ولا ما غيسامحهاش، لان ضيعت بزاف شحال تاع الناس وانا كنت سبب. المهم ضيعتني وصافي.